الفيديوهات اللي كانت متداولة عالميا النهاردة في فيديو في سنة 1940 كان في معركة طاحنة في الحرب العالمية الثانية شارك فيها حوالي 1500 طيارة من القوات الجوية النازية والبريطانية. المعركة دي نجا منها 6 طيارين بس، من بينهم طيار بريطاني اسمه ماكنز، واللي عمره أصبح الآن 99 سنة. كل ده عادي. اللي مش عادي ابدا ان ماكنز وبعد 75 سنه قرر انه يقود طائره حربيه من الحرب العالميه الثانيه في ذكرى هذه المعركه. ماكنز شارك في المعارك الجويه في الحرب، ووقعت طيارته وقعت في افريقيا واصيب بجروح، لكنه تعافى منها ورجع بعد 75 سنه يسوق الطياره ويقود الطائره زي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي. الراجل عنده 99 سنة وبيقود طائرة. يا ترى الواحد لو عاش لهذا العمر يقدر يسوق عجلة حتى؟ مش عارف.